حبايبي الغاليين، صباح الفل عليكم، جمعة مباركة عليكم إن شاء الله، ودايما أشوفكم على خير بإذن الله. امبارح حصل معايا موقف كده مش ظريف شوية. طبعا كنت بره ورجعت متأخر، وكان قبلها بيوم ما طلعتش الطيور، ولكن أنا مظبط موضوع الأكل والشرب والكلام ده كله تمام. لكن لما طلعت امبارح أبص على الطيور لقيت في طير جاوة قاعد على الأرضية، منقاره أزرق تماما، مش قادر يتحرك. فطبيعي إن ده طير خلاص بيموت. مسكت الطير، فحصته، خاصة إن هي انتاية، ما لقيتش فيها أي مشكلة خالص، لا بيضة محشورة ولا في إفرازات ولا من الفم أو من الإخراج أو المخرج ولا أي حاجة خالص. فأخدت الطير، بدأت إن أنا بس أشربه، شربتها وبقيت أحطها في العيش بتاعها وقفلت وسبتها ونزلت على أساس أنا هطلع النهاردة الصبح ألاقيها ميتة. تعالوا نشوف إيه اللي حصل. بفضل الله عز وجل. طبعا الطير اللي كنت متوقع إن هو مات النهاردة الاتنين بالشكل ده، مفيش اي مشكله خالص. طير في نشاطه الطبيعي واكلنا شيء لم يكن. فسبحان الله، يعني يحيي العظام وهي رميم. هتحكم على حاجه ان هي فعلا هي شكلها ميته، او الدلائل اللي بتقول خلاص الطير ده بيموت، او خلاص فاضل له لحظات ويموت فعلا. ولكن سبحان الله، ربنا قادر على كل شيء. فده حاجه بسيطه، ولكن النصيحه اللي بقولها لكم انه الطير اللي يكون مريض او بالشكل دوت خلاص مش شايف ان هو ميت، ما تشيلوش تنقلوه في مكان تاني، خليه في مكانه، بس يشربوا شويه ميه. ربما يكون قعد يوم او اتنين رجليه مزنوقه في سلك او مزنوقه في حاجه، مش عارف يتحرك، او حصل له حاجه شيء ما، مش عارف يوصل للميه. فالميه دي عامل كبير جدا. تمام. فابدا شربه وخليه في مكانه زي ما هو، وانت ونصيبك. ولكن سبحان الله، يعني ربنا يقدرك الخير دايما ان شاء الله. تحياتي لكم، السلام عليكم.